الله عليه وسلم نهى عن الأصنام وأمر الصحابة بطمس الأصنام. فالرسالة أنا حاب أوجهها لأهل قطر، الله سبحانه وتعالى يقول: ولئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. والكفر هنا كفر النعمة. فلما الله سبحانه وتعالى ينجينا نرد عليه بإيش؟ نرد عليه نحط صنم؟ هذه آخرتها يعني؟ والله حرام، والله حرام. رسالة من قلبي للمسؤولين. أنا إنسان قطري وأحب بلادي، يعني ننتظر غضب الله سبحانه وتعالى، وكلكم عارفين الآن وإحنا ننظم كأس العالم في أي لحظة قد يجينا عذاب، وكلكم عارفين الدسائس والأحقاد والمؤامرات اللي على بلادنا. أنتم تفكرون الله سبحانه وتعالى نجانا ليش؟ بفضل كم من عيوز تدعي الله سبحانه وتعالى، بفضل الأعمال الخيرية اللي يسوونها أهل قطر، بفضل أهل غزة اللي يدعون لنا. نشكر الله بهذه الطريقة. تقوى الله سبحانه وتعالى، والله هذا كفر. تقوى الله. إخواني الكرام، يعني والله الكل مصدوم. يعني أنا أعرف الحمد لله رب العالمين مسؤولين فيهم خير، الشعب القطري كلهم فيهم خير، وفي النهاية يعني نرد على الله سبحانه وتعالى بوضع صنم وكبير كبير. والله أنا أقول لكم ترى خطوات الشيطان خطوة خطوة. هذا الصنم بكرة إذا جاي بوذي هنا وحط شموع ما يكون عبد العزيز الأنصاري، والله راح البوذيين يجون هنا ويحطون شموع. يعني إخواني الكرام، والله النعم اللي الله أعطانا إياها في قطر لا تعد ولا تحصى. ما نرد على الله سبحانه وتعالى بأعمال فيها كفر، نرد على الله سبحانه وتعالى بالصلاة، بالصدقة، بالشكر. نشكر الله سبحانه وتعالى نعمه. والله من أعماق قلبي رسالة إلى جميع المسؤولين من سمو الأمير وإلى الجميع أن هذا يزال في أقرب فرصة. أرجوكم ترى إذا الله نجانا مرة ومرتين وثلاثة ترى مش بشطارتنا. الله نجانا مثل ما قلت لكم بفضله ورحمته. واحد يقول لي والله الله نجانا من الغزو احنا والله شطار. لا والله ما انت بشاطر، هذه رحمة من الله سبحانه وتعالى. فاخواني الكرام ارجوكم ترى مثل ما الله رحيم الله سبحانه وتعالى شديد العقاب. اتمنى رسالتكم وصلت. قبل كنا نقول الحمد لله احنا بخير وكلنا موحدين، هذا الان في كويتيين ملحدين. يوجد ولا ما يوجد؟ يوجد كويتيون ملحدون. شو اللي يمنع باكر يطلع كويتي يعبد صنم؟ شو المشكله يعني؟ يقع. طالما ان تساهلنا في هذا الامر واهملناه، كما ان اهمل الاولاد لم يعلموا الدين، لم يعلموا الحق، لم يعلموا الخير، تعلموا الشر وصاروا ملحدين والعياذ بالله. وهذه الاصنام لو هذا اشترى صنما وذاك اشترى صنما وثالث اشترى صنما، وهذا صنم ابوي وهذا صنم جدي وهذا صنم ابو جدي، ويتوارثونها، ياتي اجيال يقولون ترى كانوا هذا الصنم هو البركه، ترى هو البركه، توسلوا به ثم ادعوه من دون الله والعياذ بالله. وانسان لا يزكي نفسه. الله تبارك يقول فلا تزكوا انفسكم، الله اعلم. ليس بالضروره هذا الجيل، انت تتكلم عن اجيال. اهل مكه كانوا على التوحيد، كانوا على التوحيد. اول من جلب الاصنام الى مكه عمرو بن لحي الخزاعي، كانت خزاعه هي اللي تحكم مكه قبل قريش. عمرو بن لحي الخزاعي ذهب الى جده، لقى عندهم اصنام. قال ما هذه الاصنام؟ قالوا هذه كنا اذا جدبنا سالناها فنزل نتوسل بها الى الله او نسالها فياتينا المطر. فقال اعطوني واحد، اعطوني اثنين. فاخذ الاصنام من جده واتى بها الى مكه، ثم عبدت من دون الله تبارك وتعالى. ولذلك النبي صلى الله عليه وسلم يقول عمرو بن لحي رأيته يجر قصبه في النار، لأنه هو أول من أدخل الأصنام إلى مكة. فقضية يوم جاء فيها لو مواجهين قال لا ما نقبلها وكذا، انتهى الأمر. لكن تركوه، صار أبو جهل وأبو لهب وأمية بن خلف وأبي بن خلف والوليد بن المغيرة وعقبة بن معيط، صاروا يعبدون هذه الأصنام. وأرسل الله نبيه محمدا صلى الله عليه وسلم لمحاربة هذا، مع أنهم ما كان عندهم أصنام أجدادهم الأولين. جاء بها عمرو بن لحي هو جاء، ثم عبدت من دون الله تبارك وتعالى. فدعوى أنها لن تعبد هذا كلام فاضي. نسأل الله أن لا تعبد، لكن تاريخ يعيد نفسه وسنة الله.
ولن تجد لسنة الله تبديلا. فهذه الأصنام عبدت من دون الله تبارك وتعالى، هذه التماثيل أخذت على أنها تماثيل ثم عبدت من دون الله تبارك وتعالى. فدعوى أنها لن تعبد هذا كلام باطل لا يقبل، لا نسمح بهذا الباطل ثم بعد ذلك نقول ما توقعنا. لابد هذه وسائل إلى الشرك، وسائل الشرك خطيرة، والشيطان ما يأتي لموحدين يقول لهم اعبدوا غير الله تبارك وتعالى أو اعبدوا الأصنام، ولكن الشيطان له خطوات، خطوات الشيطان له خطوات، يأتي بخطوة فخطوة، خطوة فخطوة، حتى يصل بهم إلى الضياع والعياذ بالله.